أسعد الله أوقاتكم بكل خير ومودة، وأهلا وسهلا بكم في القناة. قبل أن نبدأ المقطع، لا تنسى الاشتراك في القناة واترك لنا تعليق محفز لنستمر في نشر المزيد، ومشاهدة ممتعة. بن سبعيني يتحدث عن تخوفه من التحكيم، يقول بأننا كاين حكام اللي كانوا معنا في كثير من المرات يخليوك تتقلق، في حين أنه هو كلاعب عنده انتقادات لاذعة أنه يتحدث كثيرا مع الحكام. ونذكروا ما حدث في لقاء الذهاب امام الكاميرون، ما نعاودوش نقلبوا المواجع، دا un carton اللي خلاه ما يلعبش لقاء العودة هنا في البليده، اللقاء الشهير امام المنتخب الكاميروني. هل علينا اليوم ان نطلب من عناصرنا الوطنية انها هي تلعب في راسها بانها ستلعب ضد المنافسين، ضد التحكيم، ضد الطقس، ضد الرطوبة، ضد الجمهور؟ ما لازمش الواحد من الان يبحث لازم يكون حكم في المستوى والا، لانه الايام الاخيرة كثر الحديث عن التحكيم لدرجة انه كي تتكلم كثير على الحاجة هذيك ربما يكون رد فعل سلبي للاعبين امام الحكام. C'est une façon de préparer الناس على l'arbitrage. L'arbitrage il est partout pareil. كي تشوف انت le haut niveau en Allemagne وين يلعب بن سبعيني، شفنا des matchs وين des fautes vraiment تقول واش هذا ال niveau هذا، pourtant ماشي بالعاني يغلط. شفناها en Afrique، شفناها في الجزائر مولوديه l'USMA ولا من بعد نتكلموا عليها. شفنا كاع des fautes تاع arbitre international، là certains arbitres commettent des fautes entre بالعاني et entre تغلط فرق. اليوم en Coupe d'Afrique العالم كاع راه يشوف، c'est télévisé، la FIFA، la CAF، وكاين الفار وكاين كل شيء. donc ما نتكلموش على اي فريق وطني او club كيطيح في niveau هكذا، il faut qu'il se concentre، se préparer à gagner les matchs et non à voir مع l'arbitrage. L'arbitrage خليه المالح، كاين les fédérations، كاين la CAF، كاين la FIFA، كاين اللي حبيت، هما اللي يتكلموا على هذا الشيء هذا. سمير، هل تعتقد بأنه يجب على لاعبين الآن كما قال التركيز على المباريات وعلى الانتصارات وليس من الآن البحث عن الحديث مع الحكم؟ لأنه لاعب مثل بسبعيني لاعب ممتاز، ربما من أحسن العناصر اللي عندنا في المنتخب الوطني حاليا، لكن الحاجة السلبية فيه انه يتحدث كثير، يرفد يده. عندنا صور يعني كنا نشوفوهم في المباريات وين الحكام يتناقش معهم كثير، وهذا موش في صالح المنتخب. رضوان، انا بالك راح نفاجئك ونقول لك حاجة، بن سبعيني لم ينطق على الهواء. انا ça fait pas longtemps هضرت مع مسؤول في الكاف، وقال لي بصريح العبارة les déclarations تاع جمال بالماضي ضد l'arbitrage africain ما حتى دوك مازال ما هضموهمش. ولكن عنده كثير ما تكلمش على التحكيم. انا نقول لك les déclarations تاع جمال بالماضي، انا مانيش نقول est-ce qu'il avait raison ou non، mais il y a هناك اوساط في l'arbitrage africain مازالهم ما هضموش هذا النوع من les déclarations، et certains مازالهم يحاسبونا عليهم. Bon، en même temps كما قلت انت فات واحد الوقت، عندنا fédération راهي تعس، عندنا représentant aussi في la commission de l'arbitrage تاع la CAF، mais انا على بالي بلي بن سبعيني ما هضرش برك هكذا، هناك معلومات تلحق الفيدرالية. لكن هذا لا يفسر اننا نروحوا وحنا في راسنا بلي التحكيم راه ضدنا ونبداو نضربوا مع l'arbitrage. Mais c'est bien d'en parler. C'est bien d'en parler. Il faut avertir plutôt. Il faut avertir les gens. باللي كاين مشكل. رضوان، شوف، دوك كنا نهضروا بالعاطفه حاجة، parce que حنا الجزائريين نهضروا بزاف بالعاطفه، ولا نهضروا correct، كونوا correct. حنا فريق وطني، ربحنا déjà، ربحونا déjà des arbitres ولا ما ربحوناش؟ كاين des matchs، مانيش نحكي في هذا الوقت ولا الحاصون. كاين وين حبيت تقول كاين الحكام غلطوا في صالحنا. ماشي غلطوا، كانوا معانا. Oui. نهضروها بكل صراحه، هذه هي الكره الافريقية. اليوم بالك واش هضر بن سبعيني، il a raison، عنده الحق، شاف بالك في المدة الاخيرة، ما على باليش، بالك des arbitres، mais باش اليوم في 2024 كاس افريقيا، كاين الفار، كاين مسؤولين كبار يتبعوا اللقاءات. انا ما شكيتش اليوم بالك arbitre يغلط في coup franc بالك، بصح ما يكونش arbitrage يعني نظام. زعما يحسب بيت ما كاش. ما كاش ولا بينالتي. هذه اصلا كاس افريقيا، وكان راح تلعب بالك ما كاش match télévisé، ولا نقدر نقول لك افريقيا نعرفوها كاع. افارقه. même حنا، اسمع، même حنا كجزائريين كاين des arbitres وين يعاونونا، ولا بكل صراحة هذه هي اليوم. يوم لك ويوم عليك. هذه هي، هذا ما كان. امين، او la bagarre، سمير العماري، عكس ما تم التصريح به قبل نهائيات كاس 2019 و2022 وين قال قلنا مباشرة باننا سنذهب من اجل التتويج بالكاس. تشعر، وانت قلت منذ قليل في تصريحات الاسبوع، قلت c'est tant mieux لنا اننا ما نذهبش في ثوب المرشح، ولكن ما لازمش نذهب ايضا في ثوب الضحية باننا راح نروحوا من اجل، لكن في نفس الوقت المدرب الوطني يقول باننا ذاهبون الى كوت ديفوار للذهاب الى ابعد حد et pour vaincre. تذهب la Coupe d'Afrique باش تروح le plus loin possible، ça c'est clair، parce que sinon c'est pas la peine d'y aller. لكن لازم تكون واقعي aussi، واقعي par rapport aux résultats de l'équipe nationale في la Coupe d'Afrique اللي فاتت، par rapport aux éliminatoires la Coupe du monde اللي فاتوا. C'est normal كل يوم الناس ما تشوفش غير الجزائر، et en même temps في هذه la Coupe d'Afrique يعني نشوف باللي المستوى سيكون رفيع. طالع. رفيع المستوى، donc la concurrence ça va être difficile. Donc الواقعية تجبرنا نقولوا باللي المنتخب الوطني ما يكونش parmi les favoris، mais انا personnellement، moi ça me gêne pas qu'il soit pas favori. Mais est-ce que tu es optimiste باش نروحوا الى ابعد حد صراحة باللاعبين اللي عندنا؟ علي بن شيخ في كل مرة يقول بلي عندنا لاعبين، عندنا فريق بامكانه ان يذهب بعيدا في هذه الدورة والتتويج بالكاس او على الاقل الوصول للنهائي. انت وش رايك انت كي تشوف المجموعة؟ انا ندير الفرق بين اللاعبين والفريق. اللاعبين، c'est sûr que nous avons des joueurs اللي يقدروا يروحوا au bout، لكن كي نشوف طريقه اللعب تاع المنتخب الوطني في المباريات اللي فاتت، انا اظن ان هناك فرق تلعب احسن منا. Après, c'est un tournoi. Il peut y avoir des surprises, il peut y avoir des choses nouvelles. عدم التتويج بالكاس، هل c'est un échec pour toi، ليك انت حسب رايك، ام لا؟ انا si on n'arrive pas للمربع الذهبي، c'est un échec. لكن البعض يقول لك المربع الذهبي هذا اللي تتحدثوا عليه، يقول لك ماهوش كل مرة كنا نروحوا المربع الذهبي، ما عدا في سنوات الثمانينات، 80 finale، 82 demi-finale، 84 demi-finale، 86 رحنا لكاس العالم تقصينا premier tour، 88 demi-finale، troisième place، و90 فزنا بالكاس. بعدها جزنا traversée du désert، ما كناش نروحوا بعيد في هذه المنافسه. 2010 demi حتى finale. 2010 لحقنا demi-finale. خسرنا خسرنا مع مع مصر. مصر وتكلاسينا quatrième، troisième place مع نيجيريا. هل تعتقد بان ماذا تريد؟ حبيت تقول باللي اذا رحنا لل huitième de finale ça suffit؟ لا، ما قلتش هذا. قلت لك انت، هل تعتقد بان المجموعة هذه بامكانها، الخليط هذا باللاعبين الجدد؟ يا رضوان، ما رحناش، رحنا من premier tour، on a été éliminé، c'est un échec. C'est un échec. جوزناه، ما رحناش la Coupe du monde، c'est un gros échec، جوزناه. في الثانية الاخيرة. الان اذا ما رحناش au moins demi-finale، est-ce qu'on peut commencer، on peut continuer à travailler comme ça؟ Et à un moment il faudra tirer des conclusions. يا اما نديروا un bilan موضوعي ونقولوا باللي المنتخب الوطني هذا اذا كمل هكذا بهذه الوتيره تاع النتائج ما يقدرش يروح بعيد، يا اما اذا حققنا، انا pour moi les demi-finales، on peut se permettre d'espérer mieux. ولكن انا اذا ما رحناش لل demi-finale في هذه la Coupe d'Afrique، انا je pense qu'il faut faire un bilan، faut tirer des conclusions. بن شيخ، هل هذا المنتخب يصل اللي يخليك انت تقول بانه لاعبين عندنا، فريق بامكانه ان يذهب الى النهائي على الاقل، ولما لا التتويج بالنجمه الثالثه؟ هل الخليط هذا بين الاسماء الجديدة والاسماء اللي عندها l'expérience و la qualité تاع les joueurs، يعني شخصي فرديا، يعني تحكم بالك واحد بواحد، لانه معك حق لما نشوفوا واحد بواحد la valeur تاع les joueurs اللي عندنا و la valeur تاع les joueurs اللي عند الفرق الاخرى اللي راهي تتنافس باش تدي كاس افريقيا، احنا احسن، لا من الناحية المالية لو تحسبهم شحال يتباعوا، يعني القيمة الماليه، ولا حتى في طريقه. تقدر تكومبارينا مع السينيغال. مع السينيغال، مع مصر. عندنا. نعم، عندنا. Est-ce que c'est par rapport les individualités ولا par rapport التاريخ تاعنا وبالاسماء اللي عندنا بين l'expérience و la jeunesse؟ شوف، نبدا لك واش قال خونا سمير، كان يحلل وجبد في التحليل تاعو، جبد كاين deux échecs هكذا سمير، كاين deux échecs. انا اليوم نقول لك l'échec الكبير كاعيتك اللي حكموا الكره الجزائريه، هما اللي داروا l'échec الكبير، اللي ديسيداو هما اللي داروا échec قد السما. هذه وحده، و quel que soit son rôle اللي ديسيدا، l'échec جاي من عنده ولا من عندهم. ثانيا، lorsqu'on parle de l'Algérie، وين لازم تروح، le meilleur exemple او قالوا خونا تاع بوركينا فاسو avec peu de moyens. ويقول لك انا اليوم جيت باش ندي الكاس افريقيا. افريقيا، صح. اليوم في حقهم، وحنا قالنا كل واحد يخمم فيه. كاين اللي يقول لك واش عليه نروحوا شغل كي اللي ضعف، بصح حنا نديروا لهم surprise. واحد اخر يقول لك لا لا، نروحوا en force. En force. المهم، dans tout ça، l'objectif demi-finale ممنوع الجزائر، سامحوا لي. انا نتكلم معكم كره القدم، ما نتكلمش انايا مانيش عارف واش مصيفه. demi-finale ممنوع في الجزائر لان عندك لاعبين اكسيتيتهم. تاع مستوى. كلش عندك، les moyens financiers. كلش. الدولة الجزائرية دارت كلش، الاخر كاع يعطيك اوتيل وحدهم. Tous ces moyens-là تقول لي انايا نلحق demi-finale. Demi-finale ملي كنا احنا بزاوش ولا l'Algérie تلحق demi-finale avec والو دينار. اليوم لا لا خويا، اليوم سامحوا لي، انا نتكلم معكم كره القدم، كل واحد يخمم واش يحب، نتكلم معكم كره القدم. C'est le football, c'est des objectifs خويا. Et quel que soit le joueur et le staff, c'est des objectifs. Le joueur, s'il n'atteint pas le niveau تاعو ou il donne pas pour l'équipe nationale, il se met à côté. Et c'est valable pour tout le monde خويا. C'est des objectifs. اهداف. الجزائر دارت كاع هادشي، لاعبين عندنا راك تشوف ب les doublures و même واحد زيادة puisque c'est 26 باش نروحوا لتما. C'est vrai كاين مصر، كاين السنغال، كاين مروك. مصر، كاينين، وهما كان يقولوا كاين l'Algérie كيما رانا نقولوا احنا، هما كان يقولوا l'Algérie. هنا واش يهم هنا؟ Quels sont les objectifs؟ Est-ce que si on arrive مثال demi-finale يا سيدي، est-ce que l'Algérie continuera comme ça في ال prochaine Coupe d'Afrique اللي جاية في المغرب et la Coupe du monde 2026 او لا؟ هنا لب الموضوع. هنا لب الموضوع. Si l'Algérie part en finale, et c'est mon souhait, et parce qu'elle a les moyens d'aller en finale. Oui, si elle part en finale, أنا من الناس نقول l'équipe هذه تروح même حتى la Coupe du monde 2026. بنقولها لكم من درك، même نجي la Coupe d'Afrique اللي جاية في 2025. المغرب، واش عليه تروح هاد l'équipe ل 2026 la Coupe du monde. Mais s'il y aura un mauvais، بعيد الشر، mauvais résultat, est-ce qu'on doit continuer comme ça؟ هنا ال point d'intérêt. انا suis contre personne، نهضر football كيفاه يفونكسيوني. C'est comme ça ال football fonctionne. كيما دوكا تجيب tel ou tel joueur او تجيبو يلعب même او يلعب في un club مليح لهيه، il donne pas, il donne pas, il donne pas, est-ce qu'on le maintient؟ Non. On va pas le maintenir بالسيف. هذا ندفعوه، نقولوا له ولي يلعب مليح، نديروا له ندفعوه بالتقاو. ما يصلحش، ما يصلحش. ساعتك صح ولا هاد ال joueur او يدور، bien sûr نزيدو نقعدوا موراه. C'est vrai. C'est هكذايا parce que avec tout ce qui se passe، يكذب عليك، عندنا on a tous les moyens. كاع les ingrédients. On est préparé pour tout. Sur le plan psychologique، قال بالك وتكلموا مع les arbitres، ممكن كيما راكم تقولوا والو، je ne crois pas. انا هذا السينما هذا فيلم سكات قديم. Les joueurs sont préparés، ال staff متحضر لهذا الشيء، les joueurs كيف كيف، ما يخصهم والو. كاع les moyens كاين. كيف هذا on arrive en demi-finale؟ Demi-finale كو سيتيتو انتوما من شحال؟ من 80 ل 90. من 80. 90 حتى 2014. لا، بعد لا، 90 ومن بعد 90، 2010 ما لحقناش. اي واش عليه، بصح لحق demi-finale. لحقنا. اي ça veut dire que demi-finale pour l'Algérie, c'est ما كانوش عندنا les joueurs هذوما. ماشي ما كانش عندك les joueurs، est-ce que كان عندك sur le plan financier؟ في 2010 كانوا عندنا. لا لا، نقولوا من 90، من 90 كي حبسنا في la finale، من 90 ورواح جوزنا هذيك la période تاع la décennie noire. ماشي هذيك اللي يهمك رضوان. Est-ce que في 90 كيما راك تقول كان عندك سيدي موسى كيما ما راك عندناش les moyens. Est-ce que sur le plan financier كان عندك كيما كانوا يفواياجيو مع الشعب. Est-ce que تبات في اوتيل وحدك؟ Est-ce que هادو؟ وانا je suis pour كاع هاد les moyens parce que un joueur à ce niveau-là لازم له هاد لازم له الشيء كاع هذا. الإمكانيات، صح. On est d'accord. صح. وهذه اللي انا je vois notre équipe minimum finale، ما كاش. المنتخب المغربي يحتفظ بريادته عربيا وأفريقيا في 2023. أنهى المنتخب المغربي عامة الثاني تواليا وهو في صدارة التصنيف لمنتخبات إفريقيا والعرب أيضا. وجاء منتخب المغرب في آخر تصنيف للفيفا في المركز 13 عالميا، متقدما على السنغال بين منتخبات القارة السمراء وتونس وصيف الأسود بين المنتخبات العربية، في حين كان قد أنهى العام المنصرم في المركز 11 عالميا، مستفيدا يومها من مساره التاريخي في كأس العالم ببلوغ المربع الذهبي في قطر. وخلال مشوار المنتخب المغربي خلال هذا العام، حجز مقعده في نهائيات الكان، متصدرا مجموعته بعد أن أنهى التصفيات بإسقاط ليبيريا على ملعب أكادير، متقدما على جنوب إفريقيا الوصيفة التي كانت قد ألحقت بالأسود أول هزيمة في مباراة رسمية خلال هذا العام. ومنتخب المغرب سيحتفظ بذكرى مميزة من العام الذي يطوي سجلاته، متمثلة في الفوز على البرازيل في ودية طنجة التاريخية، كأول منتخب عربي ينال هذا الشرف في مواجهة منتخب السامبا. وكرس وليد تفوقه في مواجهة منتخبات أمريكا اللاتينية التي ظلت لما قبل قدومه عقدة للمغرب بانتصارين أمام تشيلي والبرازيل، وتعادلين أمام بيرو وباراغواي. أتمنى أن يكون المقطع قد نال إعجابكم، ودمتم في رعاية الله وحفظه.